Salam alaikum. نشوفوا le redresseur monophasé non commandé double alternance. بالنسبة للشيما de puissance ديال هذا le type de redresseur هو هذا. Donc عندي un pont constitué de 4 diodes D1, D2, D3 et D4. Bien sûr استعملنا les diodes بحكم رانا نهضروا على le redresseur non commandé, donc la commutation ستكون naturelle à base de diodes. بالنسبة للونتري غادي ناتاكيو لو ريدريسور ديالنا par une tension sinusoïdale alternative monophasée de fil. بالنسبة لا سورتي دونك غادي تكون عندي اون شارج اللي غادي اليمونتيها ليا لو ريدريسور. بالنسبة لو كورون ايسي هو لو كورون اللي غادي ترافيرسي هاد لا شارج، و لا طونسيون ايسي هو لا طونسيون اللي غادي يكون ابليكي في لي بورن ديالها. فوالا. كذلك غادي نهتموا حتى بلو كورون اي دي 1 اللي ترافيرسي لا ديود دي 1 و لو كورون اي دي 4 اللي غادي ترافيرسي لا ديود دي 4، و بيان سور لا طونسيون في دي 1 اللي غادي يكون او بور ديال لا ديود دي 1. الوغ بالنسبه لا طونسيون في دو تي اللي غادي ناتاكيو به لونطري نتاع الريدريسور غادي تكون عنده هاد لافور هادي اللي بالازرق هي هادي. دونك في دو تي ايغال في راسين دو 2 سينوس اوميغا تي. دونك في راسين دو 2 هي في ماكس لا فالور ماكسيمال. انا هنايا راني نمثل حتى موان في دو تي هذا اللي بالاحمر. دونك عندي في دو تي هو هذا اللي بالازرق، و موان في دو تي هو هذا اللي بالاحمر. دونك حيت غادي نحتاجوه بيان سور راه المقابل ديالو بارابور لاكس دي زابسيس. دونك غادي يكون لا سيميتري ديالو بالنسبه بحوار الافاصيل. فوالا. قبل ما نبداو لاناليز ديال هذا لو مونتاج ضروري ناخذ بالاعتبار لو تيب نتاع لا شارج. دونك واش كنهضروا على اون شارج اللي هي ريزيستيف او اون شارج اندكتيف. دونك نبداو بلو بروميي كا ديال اون شارج اللي هي ريزيستيف، يعني حالات اذا كانت عندي في لا شارج مقاومه، يعني اذا كان هاد لو ريدريسور كي اليمونتي ليا اون ريزيستانس. فوالا. دونك باش نعرفوا يعني لا كونديكسيون ديال هاد لي ديود ضروري اناليزيو لي بوتونسيال ديال هاد لي دو برا. دونك عندي انا هاد البرا هادي اللي فيها دي 1 و دي 4. دونك غادي نسميها البرا ا هنايا ديال البرا لو بوين ا. كذلك هاد البرا اللي فيها دي 2 و دي 3 هاد لو بوين هادي غادي نسميها لو بوين بي. علاش؟ لان لو كورون ايسي اللي غادي ترافيرسي لا شارج ضروري ما غادي يجي مع وحده في هادو، يعني يا غادي يجي اترافير لا ديود دي 1 ولا غادي يجيك اترافير لا ديود دي 2. كذلك فاش يرجع سواء غادي يرجع مع لا ديود دي 3 ولا غادي يرجع مع لا ديود دي 4. دونك بيان سور لو كورون غادي يجي من البوتونسيال الكبير للبوتونسيال الصغير. بمعنى الا كانت عندي الا هي فيها البلوس والبي فيها الموان، دونك البلوس نورمالمون كيدفع لو كورون والموان كيجبد لو كورون. دونك الا كانت الا فيها البلوس الوغ فاش غادي يدفع لو كورون دونك ما غاديش يدفع على الدي 4 لان الدي 4 غادي يكون غادي تمثل ليه سونس انتيردي. دونك البلوس هنا فاش غادي يدفع على الدي 1. كذلك هنايا البي الا كان فيها الموان كيجبد لو كورون. الوغ مين غادي يجبد لو كورون ما غاديش يقدر يجبد على الدي 2. الا يجبد على الدي 2 راه سونس انتيردي بالنسبه للدي 2. دونك على من غادي يجبد على الدي 3. دونك بمعنى الا كان عندك في الا فيها البلوس والبي فيها الموان راه الدي 1 والدي 3 هما اللي غادي يفوتوا، هما اللي غادي يكونوا باسون. سينو الا كانت عندك الا فيها هي اللي فيها الموان والبي فيها البلوس، دونك قلنا البلوس دائما كيدفع. الوغ هذاك فاش كيدفع التيار فين غادي يدفع؟ ما يدفعش على الدي 3 حيت سونس انترديت. على من غادي يدفع على الدي 2. كذلك هاد الموان كيجبد التيار. الوغ ما غاديش يجبد على الدي 1 وانما غادي يجبد على الدي 4 حيت هي اللي غادي تمثل ليه لو سونس يعني ديريكت نتاع لا ديود. دونك في هذه الحاله غادي يكون الدي 2 والدي 4 هما اللي غادي يكونوا باسون. فوالا. الوغ باش غادي نعرفوا حنايا فين كاين البلوس واش عندي في البرا ا او البرا بي، راه لا طونسيون في دو تي راه ما هو الا ديفيرونس دو بوتونسيال تاع ا ناقص بي. بمعنى ان في دو تي شنو كتساوي؟ هي لو بوتونسيال ديال لو بوين ا موان لو بوتونسيال تاع لو بوين بي.
دونك باش نعرفوا حنايا واش البلوس راه عندي في الأ أو عندي في البي، غادي نشوفوا ناناليزيو الإشارة نتاع في دو تي. دونك إلا كانت في دو تي بوزيتيف سافو دير، إلا كانت في دو تي بوزيتيف المعنى ديالها أن في أ راه أكبر من في بي. يعني البلوس راه عندي في الأ والموا عندي في البي. سينو إلا كانت في دو تي لا طونسيون ديال لونطري كان نيجاتيف، راه في أ غادي تكون أصغر من في بي، دونك البلوس غادي يكون في البي والموا غادي يكون في الأ. وكنجي نشوف إمتى في دو تي كيكون بوزيتيف إنا مجال، وإمتى في دو تي كيكون نيجاتيف إنا مجال، ونشوفوا لا سورتي شنو غادي تعطينا. فوالا دونك قلنا في دو تي راه هي البوتونسيال ديال لو بوان أ ناقص البوتونسيال ديال لو بوان بي. دونك إلا عرفنا في كاين البلوس وفي كاين الموا، يعني بالنسبة ل A و B غادي نعرفوا لي ديود اللي غادي يكونوا كوندكتريس. دونك حنا غادي نديرو ان طابلو باش نبينو لي 4 ديود والالترنونس اللي غادي يفوتوا فيه، يعني لي ديود اللي غادي يكونوا باسون بالنسبة لشاك الترنونس. دونك غادي نستعملوا ان طابلو على هذا الشكل هذا، يعني نجمعوا فيه كاع لي دوني ديالنا. دونك غادي عندي 4 ديال لي ديود. فوالا دونك عندنا الزيرو هو هذا، وعندنا البي، وعندنا 2 بي، 3 بي، 4 بي. هنايا غادي نديرو لا ديود دي 1، هنا غادي نديرو لا ديود دي 2، هنا غادي نديرو لا ديود دي 3، وهنا غادي نديرو لا ديود دي 4. فوالا الوغ هنا عندنا الزيرو، كذلك هنا عندنا بي، هنا عندنا 2 بي، 3 بي، 4 بي، وهي غادي رانا في الانترفال من 0 بي. الوغ في الانترفال من 0 لبي لاحظوا معايا انا على مرة راني كنريزوني على في دو تي. الوغ في دو تي هو هذا اللي بالازرق. الوغ في المجال من 0 بي في دو تي هذا اللي بالازرق كي راه داير بوزيتيف. دونك مادام راه بوزيتيف دونك البوتونسيال الكبير فين كاين هو في الأ اللي هو البلوس، والبوتونسيال الصغير هو في بي هو الموا. دونك عندي هنايا البلوس او نيفو ديال البرا أ، وعندي الموا او نيفو ديال البرا بي. وبالتالي قلنا البلوس دائما كيدفع لي زيليكترون، يعني كيدفع التيار، والموا يعني بحال اللي كيابسوربي كيسكف داك التيار هذا. دابا البلوس فاش غادي يدفع، واش غادي يدفع على دي 4 راه بالنسبه ليه سون سانتيردي. دونك على من غادي يدفع على دي 1. دونك دي 1 غادي تكون باسونت في هذا المجال هذا. دونك دي 1 غادي تكون في هذا المجال غادي تكون باسونت، ها هي اشيريوها. كذلك عندي الموا في بي، دونك الموا قلنا كيجبد التيار. مي كيجبد ما غاديش يجبد على دي زوج، حيت بالنسبه ليه بلوكي. على من غادي يجبد على دي 3. دونك دي 3 اللي غادي تفوت. دونك يعني في هذا المجال من 0 بي فاش البلس في الأ والموا في بي، دونك دي 1 قلنا غادي تفوت، وغادي تفوت مع حتى دي 3. دونك غادي تفوت مع حتى دي 3. نشوفوا من المجال من بي ل 2 بي، يعني في الالترنونس نيجاتيف. دونك دائما رانا كنريزونيو على في دو تي، يعني تاع هذا المنحنى اللي راه اللي بالازرق. الوغ في دو تي في هذا المجال من بي ل 2 بي راه نيجاتيف. دونك نيجاتيف سافو دير ان البوتونسيال الكبير راه في البي والبوتونسيال الصغير راه في الأ. دونك البي هي اللي فيها البلس والأ فيها الموا. دونك عندي الأ فيها الموا والبي فيها البلس. الوغ دائما البلس قلنا شنو كيدير؟ كيدفع التيار. الموا كيجبد التيار. الوغ البي فاش غادي يدفع التيار، واش غادي يدفعوا على دي 3؟ دي 3 ما يمكنش. دونك على من غادي يدفع داك التيار؟ غادي يفوت على دي زوج. دونك التيار غادي يفوت على دي زوج.
الموا كيجبد التيار. واش غادي يجبدو من دي ان؟ لا، لان لا ديود دي ان ما تسمحش. دونك مي غادي يجبد التيار غادي يجبدو على دي 4. دونك غادي يجبد لنا التيار على دي 4. وبالتالي في هاد الالترنونس شكون اللي غادي يفوتو؟ غادي تفوت دي زوج و دي 4. دونك في هاد الالترنونس من بيل دو بي غادي تفوت لا ديود دي زوج و لا ديود دي 4 ويمشيو هكذا. يعني في الالترنونس بوزيتيف تفوت دي 1 مع دي 3، يعني هادي وهادي. وفي الالترنونس نيجاتيف تفوت دي زوج و دي 4. الالترنونس نيجاتيف غادي تفوت لينا دي زوج و دي 4. مزيان. دابا غادي نشوفوا لا طونسيون يو سي اللي غادي يكون عندي او بور ديال لا شارج بالنسبه لكل الترنونس. الوغ هنايا لا طونسيون يو سي شنو كيساوي؟ لا طونسيون يو سي غادي نسمي هاد لي بوين هادي، نسمي حيدوا علينا هاد الشيء من هنايا. الوغ نسمي هاد لو بوين هادي نسميها لو بوين ام، وهاد لو بوين هادي نسميها لو بوين ان. الوغ لا طونسيون يو سي كيساوي ديفيرونس دو بوتونسيال تاع لو بوين ام ناقص لو بوين ان. دونك الجهد في النقطة ام والجهد في النقطة ان. اجي نشوفو هاد ديفيرونس دو بوتونسيال شنو غادي يساوي ليا بالنسبة لالترنونس بوزيتيف من 0 ل بي. لاحظوا معايا من 0 بي شنو هما لي ديود اللي غادي يفوتوا. غادي تفوت لي لا ديود دي ام مع لا ديود دي 3. دونك هاد وبيان سور الاخرين غادي يكونوا بلوكين. دونك لي ديود اللي كيفوتوا دائما كيترومبلاصاو بار ان فيل، يعني كيولي يوليو ريزيستونس زيرو، يعني يوليو سلك. دونك دي 1 غادي ترجع ان فيل، دي 3 غادي ترجع ان فيل، وبالنسبه لدي 2 و دي 4 غادي يكونوا بحال اللي ما كاينينش، غادي يكونوا بلاصتهم خاويه، سيركوي اوفر. الوغ فاش دي 1 رجعت ان فيل و دي 3 رجعت ان فيل، لاحظوا معايا لو بوين ام فين غادي تمشي؟ البوين ام دوك قلنا هذه ولات دي 1 ولات ان فيل، دوك لو بوين ام غادي تمشي عند الا. دونك في هذه الحاله يعني اللي رانا كنهضروا في المجال، قلنا في المجال من 0 بي لقينا ان لو بوين ام غادي ترجع مطابقه مع لو بوين ا. كذلك لو بوين ان، دونك شكون اللي راهي كتفوت مع دي 1؟ راهي تفوت مع هاد دي 3. دونك دي 3 ولات ان فيل، ولات سلك. دونك هنايا ان فين غادي تمشي؟ غادي تولي مع البوين بي. دونك البوين ان رجعت منطابقه مع من مع البوين بي. وبالتالي في ام ناقص في ان غادي نعوضوا الام بالا ونعوضوا الان ببي. دونك شنو غادي تساوي لينا في هذه الحاله؟ غادي تساوي لينا في ام هي في ا ناقص في ان هي في بي. وشنو هو في ا ناقص في بي؟ في ا ناقص في بي راه هو في دو تي. لا دونك في ا ناقص في بي هو، دونك هذه هي في دو تي. الوغ وشنو استنتجنا؟ ان في هاد الالترنونس من 0 لبي، من 0 لبي، يعني خلاصه وهو ان من 0 لبي لا سورتي او بور ديال لا شارج يو سي دو تي كتساوي في دو تي. مزيان. دابا نشوفو في الالترنونس نيجاتيف. نشوفو في الالترنونس نيجاتيف يعني من بي ل 2 بي. دونك من بي حتى ل 2 بي. الوغ من بي ل 2 بي شنو هما لي ديود اللي غادي يفوتوا؟ غادي تفوت ليا لا ديود دي 2 مع لا ديود دي 4. الوغ لا ديود دي 2 شنو غادي ترجع؟ غادي ترجع السلك حيت راهي تفوت، ولا ديود دي 4 كذلك حتى هي غادي ترجع سلك حيت راهي تفوت. بالنسبه لدي 1 و دي 3 اللي غادي يكونوا بلوكي بلاصتهم غادي ترجع خاويه، غادي يكون سيركوي اوفر. مزيان. دابا غادي نشوفوا في هذا المجال هذا شنو غادي تعطينا وشنو غادي تعطينا لا طونسيون يو سي. دونك رانا في المجال دابا من بي ل 2 بي. من بي ل 2 بي لاحظوا معايا قلنا شكون هما لي ديود اللي كيفوتوا؟ هما دي 2 و دي 3. الوغ دي 2 الا رجعت السلك
يعني لو بوان ام ولات عند بي. كذلك ديكات الى رجعت السلك، بمعنى ان لو بوان ان راهي رجعت عند الا، يعني الام ولات منطبقه مع من؟ مع البي، حيت دي دو راهي تفوت، والان ولات منطبقه مع الا حيت ديكات راهي كتفوت. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ لو بوان ام ولات هي البي، و لو بوان ان ولات هي الا. هادشي اللي عطاتنا فاش فوتت دي دو و دي كات. الام رجعت عند البي والان رجعت عند الا. مزيان. دابا نشوفوا لا طونسيون يو سي، حيت قلنا لا طونسيون يو سي وشنو هو؟ لا طونسيون يو سي هو الجهد ديال ام ناقص الجهد ديال ان. دونك شنو غادي تساوي لنا لا طونسيون يو سي في هذه الحاله؟ يو سي اللي هي ديفيرونس دو بوتونسيال في ام ناقص في ان. الام قلنا هي البي، دونك في بي ناقص في ا. فوالا دونك انايا شنو عندي؟ انا عندي في دو تي هي في ا ناقص في بي، وهنايا في هذه الحاله انا لقيت يو سي يساوي في بي ناقص في ا. وشنو هي هذه؟ هذه هي ناقص في ا موان في بي، حيت تولي لك ناقص في ا زائد في بي، هي هذه. دونك واسمو هي ناقص في ا موان في بي. دونك هنا يو سي شنو غادي تساوي لينا؟ موان في دو تي. يو سي تساوي لينا موان في دو تي. ودابا في هذا المجال وشنو رجع عندنا؟ في هذا المجال من بي حتى ل 2 بي يو سي لا سورتي شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي موان في دو تي. مزيان. دونك نقدروا نتراسيو دابا لا فورم تاع لا طونسيون يو سي. دونك غادي نكوبي هاد الشيء هذا اللي هنايا. باش نتراسيو يو سي. فوالا. الوغ شنو قلنا؟ قلنا يو سي. انا دابا هنا شنو راه عندي؟ راه عندي هنايا هذا اللي بالزرق هو في دو تي، وهذا اللي بالاحمر هو موان في دو تي، يعني مماثل ديالو بالنسبه لمحور الافاصيل. دابا شنو في الريزولطا اللي وصلنا ليها؟ وصلنا ان فاش نكونوا في المجال من 0 ل بي، عندي هذا الريزولطا هادي، وعندي هذا الريزولطا هادي. فاش كنكونوا في المجال من 0 بي، يعني من هنا لهنا من 0 بي، يو سي كيساوي في دو تي. الوغ في دو تي فينا هي؟ الوغ من 0 ل بي يو سي غادي نتراسي يو سي بالاخضر. الوغ يو سي هي في دو تي هي اللي بالازرق. دونك شنو غادي تكون هي هذه، هي هذه. رانا في المجال من بي ل 2 بي. من بي ل 2 بي يو سي شنو كتساوي؟ موان في دو تي. فينا هي موان في دو تي هي اللي بالاحمر، ولكن غادي ندير اللي بالاحمر في اين مجال؟ من بي ل 2 بي، يعني هذه. دونك هاد الشيء هنايا لتحت ما غاديش يكون، دونك حيت دينا في دو تي في هذا المجال، وعاودك هنايا واسمو دينا موان في دو تي. هنا واش غادي نديو؟ في دو تي. هنا واش غادي نديو؟ موان في دو تي. كذلك هنا غادي نديو في دو تي، وهنا غادي نديو موان في دو تي. دونك غادي يعطيني في الخرجه ديال الرودريسور غادي تعطيني هاد لا فورم هادي ديال دوبل التيرنونس، يا هادي. فوالا. دونك هذا هو لا طونسيون يو سي. لا طونسيون يو سي نورمالمون راني ديتو في دو تي و موان في دو تي. في الالتيرنونس بوزيتيف ديت في دو تي، في الالتيرنونس نيجاتيف ندي موان في دو تي. كنحصل على هاد لا فورم هادي. الوغ نرجعوا بالنسبه لو كورون. حيت حنا دابا افترضنا لا شارج ريزيستيف.
دونك نورمالمون لو كورون غادي يكون عنده نفس لا فورم تاع لا طونسيون، لان يكون بيناتهم يعني الا كانت عندك هنايا مقاومه في لا شارج، كانت عندي واحد لا شارج كيلكونك ار سي، دونك لو كورون ايسي شنو غادي يساوي لينا؟ لو كورون ايسي اللي ترافيرسي لا شارج غادي يكون هو لا طونسيون يو سي مقسوم على ديك الار سي تاع لا شارج، دونك اللي غادي تكون عنده هاد لا فورم هادي، يعني نفس لا فورم اللي دارها لا طونسيون غادي يديرها حتى لو كورون. دونك هذا اللي بالاحمر، هذا اللي بالاحمر هو، دونك نحيدو علينا هاد الشيء هذا هنايا، دونك هذا اللي هنايا بالاحمر هو الاي سي نتاع الكورون اللي ترافيرسي لا شارج. مزيان، شنو بقى لينا اخر؟ حددنا لو كورون ايسي، بقى لينا نشوفو لا طونسيون في دي 1. الوغ نشوفو لا طونسيون في دي 1 او بورن ديال لا ديود دي 1. الوغ بالنسبه لا طونسيون في دي 1 او بورن ديال لا ديود دي 1 شنو كيساوي؟ في دي 1 غادي تساوي لينا، غادي نكوبيو داك الريدريسور هنايا، فوالا واحدة. دونك حنايا بغينا هاد لا طونسيون في دي 1، شنو غادي تساوي لينا لا طونسيون في دي 1؟ هي البوتونسيال ديالاش نتاع لو بوين ا ناقص هاد لو بوتونسيال هذا. الوغ دونك يعني في ا ناقص شنو؟ دونك هنايا سا ديبون على اين الديود غادي تفوت. الوغ الا فوتت لا ديود دي 1، الوغ الا فوتت لا ديود دي 1 هنايا هاد لو بوتونسيال ا غادي يطلع الفوق، بمعنى غادي يولي عندك في ا ناقص في ا. دونك في ا ناقص في ا هادي سي دي 1 هي اللي راهي باسونت، و سي نورمال. شحال غادي تساوي في ا ناقص في ا؟ هي زيرو. حنا كنعرفوا اصلا واحد الانتيريبتور فاش كيكون فيرمي كيرجع السلك، دونك لا طونسيون اون بور ديالو راه يكون ايكال زيرو، دونك فرق الجهد يعني نفس الجهد كدير له لا ديفيرونس. فوالا دونك هذه في حاله ما الى لا ديود دي ان هي اللي دوزت. دابا الحاله الثانيه وهو في دي ان، شنو غادي تساوي لينا؟ غادي تساوي لينا في ا دائما ناقص في ا ناقص، دابا الا دي 2 هي اللي فوتت، دونك حنايا سوا دي 1 تفوت سوا دي 2، يعني لان دي 1 تفوت مع دي 3 ودي 2 تفوت مع دي 4. دابا انا دي 3 ودي 4 ما غاديش يهموني بالنسبه لا طونسيون في دي 1. علاش؟ لان لا طونسيون في دي 1 فيها الجهد ديال ا ناقص هذا الجهد، هذا الجهد يا غادي يطلع له الا يا غادي يطلع له البي. يطلع له الا الى فوتت لا ديود دي 1، دونك غادي تولي عندك في ا ناقص في ا زيرو، و سي نورمال لان لا ديود باسون، دونك لا طونسيون ديال الاوبور ديالها غادي يكون زيرو. في حاله الى لا ديود دي 2 هي اللي فوتت، وشنو غادي يطلع الفوق؟ غادي يطلع البي، دونك هاد البوان غادي يكون فيها البي، دونك غادي تكون عندي هنايا في ا موان في بي. هادي سي دي 2 هي اللي راهي تفوت، هي اللي راهي باسونت. الوغ شنو هو في ا ناقص في بي؟ هضرنا عليها قبيلك. في ا ناقص في بي راه هو في دو تي، راه هو في دو تي. في دي 1 تساوي في دو تي. مزيان. دابا قبل ما نطراسيو قلنا في دي 1 كتساوي زيرو مي تكون دي 1 باسونت، و في دي 1 كتساوي في دو تي مي تكون دي 2 باسونت. الوغ امتى كتكون دي 1 باسونت؟ في الالترنونس بوزيتيف، في الالترنونس بوزيتيف، يعني من زيرو لبي. دونك هنايا غادي نكوبي هذا الشيء هذا اللي كان عندنا في الاول، فوالا. دونك هذا اللي بالزرق في دو تي، وهذا اللي بالاحمر موان في دو تي. دابا انا ما غاديش نحتاج دابا كاع موان في دو تي، غادي نحتاج غير في دو تي. دونك هذا اللي بالاحمر ما غاديش نحتاجوه، فوالا.
سي بون. دونك بالنسبه فاش تكون دي ان باسونت، في دي ان كيكون يساوي زيرو. امتى كتكون دي ان باسونت؟ كتكون في المجال من زيرو بي. دونك يعني هنايا غادي تكون عندك زيرو بالنسبه لا ديود في دي ان. دونك الا بغينا نتراسيو دابا شنو رانا كنتراسيو، لا طونسيون في دي ان او بور ديال لا ديود دي ان. دونك غادي تكون عندنا زيرو في المجال من زيرو بي. بالنسبه من بي ل 2 بي، نورمالمون دي 2 هي اللي غادي تفوت. الوغ فاش دي 2 غادي تفوت دونك في دي ان غيساوي في 2 تي. دونك غادي ندي في 2 تي في هذا المجال. دونك ها هو. دونك غادي تمشي على هذا الشكل هذا. هنا غادي يكون زيرو، هذاك الشيء يبقى يتعاود. علاش كان انتريساو بلي طونسيون اللي تابليكا على لي ديود؟ حيت لا ديود ضروري خصني ناخذ بالاعتبار لا طونسيون دو كلاكاج ديالها، حيت لا ديود فاش تكون بلوكيه كتشد على واحد لا طونسيون. داك لا طونسيون الا كان سوبيريور على لا طونسيون دو كلاكاج اللي كتسيبورتيه لا ديود غادي توندوماج، غادي تكلاك. دونك هنايا داكشي اللي نهضروا على داك التيك هذا، يعني اعلى قيمه غادي تعرض لها لا ديود وهي مبلوكيه. دونك لو تيك في هذه الحاله، لو تيك هو بيان سور ناخذه بالقيمه المطلقه، هو في ماكس، هو في راسين دو 2. وهاد القيمه هذه هي موان في راسين دو 2، بحيث لا ديود كتاخذ لا طونسيون فاش تكون بلوكيه كيكون عليها لا طونسيون نيجاتيف. حنا اللي كيهمنا لا فالور ابسولي. دونك التيك هو في راسين دو 2. دونك وبالتالي لا طونسيون دو كلاكاج اللي خص تسيبورتيها لا ديود خصو يكون كبير على هاد في راسين دو 2، كبير عليه بيان سور بالقيمه المطلقه، باش يعني نضمن ان لا ديود فاش غادي تكون بلوكيه ما يوقع لها والو. داكشي راه نفس الشيء بالنسبه لي ديود، حيت لي 4 ديود غادي يلعبوا نفس الدور. دونك حنا خدينا غير اكزومبل تاع لا ديود دي 1. كذلك الا بغيت نشوف لو كورون اي دي 1، فوالا الا بغينا نتراسيو لو كورون اي دي 1. الوغ لو كورون اي دي 1 اللي غادي ترافيرسي لا ديود دي 1 شنو غادي يساوي؟ اول حاجه فاش كتكون لا ديود مبلوكيه راه لو كورون اي دي 1 ايكالا زيرو، حيت غادي تكون سيركوي اوفر. دونك اي دي 1 انا غادي ناخذو بالاعتبار غير فاش تكون لا ديود باسونت، يعني غير من زيرو بي. الوغ في المجال من زيرو بي لاحظوا معايا في الانترفال من زيرو تاع بي قلنا دي 1 راهي كتفوت باسونت. دونك راهي باسونت سا فو دير ان لو كورون اي دي 1 غادي يساوي لو كورون اي سي تاع لا شارج. لو كورون اي دي 1 هاد الحاله لو كورون اي دي 1 غادي يساوي اي سي لو كورون تاع لا شارج. ما عدا ذلك يعني من بي ل 2 بي دي 1 قلنا غادي تكون بلوكي، وبالتالي اي دي 1 غادي تكون تساوي زيرو فاش تكون لا ديود دي 1 بلوكيه. دونك حنايا اي سي هو هذا هو اي سي، سي بون. هذا هو لو كورون اي سي. دونك نقدروا كوبيو الا بغينا نكوبيو. فوالا هنايا غادي نحيدو هاد الشيء من هنايا تاع لا طونسيون، خليو غير الكورون حيت غرضنا بالكورون اي سي اللي غادي تساويه لا ديود في الحاله فاش تكون باسونت. دونك قلنا فاش تكون لا ديود باسونت اي دي 1. دونك حنا غادي نتراسيو حنايا دابا اي دي 1 اي دي 1 غادي تساوي اي سي، سينو غادي الا كانت مبلوكيه غادي تكون تساوي زيرو. دونك فاش تكون لا ديود مبلوكيه فين؟ في المجال من بي ل 2 هذا هنا. فوالا دونك هذا اللي رانا راسمين هنا هو لو كورون اي دي 1 كيساوي اي سي في المجال من زيرو بي ملي تكون لا ديود تفوت، وكيساوي زيرو من بي ل 2 بي ملي تكون لا ديود مبلوكيه وهي غاديه. دونك هذا لو كورون اي دي 1. كذلك الا بغينا نتراسيو
لو كورون اي دي 4 لو كورون اي دي 4 اللي ترافيرسي لا ديود دي 4 نفس الريزومون غادي نديروه. عندي في المجال من 0 بي وكانت دي 1 تفوت وكانت دي 4 مبلوكيه. دونك يعني في المجال من 0 بي في المجال كانت حنايا بغينا تراسيو قلنا دي 4 ها فوالا دي 4. دونك في المجال من 0 بي دي 4 مبلوكيه دي 4 راهي بلوكي بلوكي ça veut dire ما فيهاش كورون. دونك اي دي 4 ايغالا 0. في المجال بي دو بي دي 4 كي غادي تكون باسونت. دونك وبالتالي اي دي 4 شنو غادي تساوي فاش تكون لا ديود دي 4 باسونت. الوغ لا ديود دي 4 باسونت راه مولي مع هذاك الكورون تاع لا شارج اي سي ولا راه مولي مع. دونك اي دي 4 غادي تساوي اي سي في هذه الحاله. فوالا كتساوي اي سي فين غير في المجال من بي ل 2 بي. دونك دائما ناخذوا داك لو كورون اي سي داك الكورون اي سي اللي تراسيناه قبيلاك او بور ديال لا شارج وناخذوه غير في المجال من بي ل 2 بي بالنسبه لا ديود دي 4 بالنسبه لا ديود دي 4. فوالا دونك شنو غادي الى كوبينا هاد الشيء هذا باش نتراسيو لو كورون تاع لا ديود دي 4. فوالا سي بون. دونك قلنا دي 4 باسونت فين في المجال بي دو بي وتما كتساوي اي دي 4 كتساوي اي سي بلوكي فين في المجال من 0 بي و اي دي 4 تساوي 0. دونك هنايا غادي تكون عندنا فيها هنايا 0 وهنايا هكذا تمشي. دونك هذا دونك غادي اي دي 4 عندها 0 من 0 بي حيت لا ديود مبلوكيه وعندها اي سي بالنسبه لبي دو بي حيت لا ديود راهي باسونت وهي غادي. دابا هذا لو كورون اي دي 4 مزيان. ابري شنو بقى لنا الا بغينا نتراسيو لو كورون اي ال لو كورون ديال لا لين. الوغ هنا حطيو راسكم في الكورون ديال لا لين. هنا تقدروا تخدموا بلوا دي ماي عفوا لوا دي نو في هاد لو بوان ا. علاش؟ لان لاحظوا معايا لو كورون ديال لا لين اي ال شنو غادي يساوي لينا؟ كورون تاع لا لين اي ال كيساوي دونك حنا لوا دينو كيقول لك المجموع نتاع الكورون اللي داخلين كيساوي المجموع نتاع الكورون اللي خارجين. دونك ا شنو داخل اي ال وداخلها اي دي 4. دونك اي ال زائد اي دي 4 شنو غادي تساوي لينا؟ اي ال زائد اي دي 4 غادي تساوي لينا اي دي 1 تساوي لينا اي دي 1 سي بون. وبالتالي انا غرض ديالي باي ال شنو غادي يساوي؟ هو اي دي 1 ناقص اي دي 4. اي ال غادي يساوي اي دي 1 ناقص اي دي 4. دونك عندي هاد لا رولاسيون راه منها غادي نستنتجو نستنتجو الكورون ديال لا لين اي ال شنو غادي يساوي؟ يساوي اي دي 1 ناقص اي دي 4. دابا انا اي دي 4 عندي هي هادي تراسيناها هي اي دي 4. غادي نديرو لا كورب تاع اي دي 1 فين هي اي دي 1 اي دي 1 هذه هي اي دي 1 هنا فوالا. دونك اي دي 1 هي هادي. دونك حنا شنو بغينا نتراسيو اي ال. شنو هي اي ال؟ هي اي دي 1 ناقص اي دي 4. يعني غادي نشدو المنحنى تاع اي دي 1
هذا ونقصوا منه المنحنى نتاع اي دي 4. دونك نديرو واحد المعلم اخر. فوالا دونك عندنا الزيرو هو هذا، وعندنا البي 2 بي 3 بي وهي غادي. دونك في المجال من 0 بي، في المجال من 0 بي قلنا غادي ناخذ اي دي 1 ناقص اي دي 4. في المجال من 0 بي اي دي 1 شنو فيها؟ فيها هاد لا فورم هادي، و اي دي 4 شنو فيها؟ فيها 0. دونك عندي هاد لا فورم ناقص 0. دونك عندي هاد ناخذ هاد لا فورم. مزيان، ها هي. دابا هذا وشنو هو؟ هذا اي دي 1 اللي خديته نقصت به 0 من بي ل 2 بي. من بي ل 2 بي دائما نفس العلاقه. دونك اي دي 1 نقصوا منها اي دي 4. الوغ من بي ل 2 بي دونك غادي ناخذ 0 ونقص منه هادي. الوغ بمعنى غادي نزيد عليه الموان ديال هادي، يعني ناقص اي دي 4 راه هي زائد ناقص اي دي 4. دونك يعني هاد الزيرو غادي نزيد عليه الموان ديال هادي. دونك الموان ديال هادي غادي يجي يشوف لتحت. فوالا دونك غادي يجي بحال هكا وكتمشي بحال هكا. دونك هذا غادي يكون اي ال الكورون تاع لا لين. وشنو بقى لينا؟ بقى لينا نشوفوا لي فالور موين او بورن ديال لا شارج، يعني تاع لا طونسيون يو سي، لا فالور موين تاع لا طونسيون يو سي. دونك غادي ناخذوا لو تراسي نتاع لا فورم دون تاع لا طونسيون يو سي ونحسبوا ليها لا فالور موين. الوغ دائما ملي كنحسبوا لا فالور موين خصني اول حاجه نديتيرميني لا بيريود. انا بغيت لا فالور موين تاع ديال يو سي. العلاقه يعني تاع لا فالور موين دائما كتقول لك واحد على لا بيريود لانتيغرال على واحد لانترفال اللي طول ديالو اون بيريود بيان سور داله يو سي دو تي دي دي تي. مزيان. دابا هنايا لاحظوا معايا ان لا بيريود راه هو بي ماشي دو بي بحال سامبل الترنونس. دونك لا بيريود الا جبتو من 0 تمشي لبي كتلقى راسك في نفس البلاصه. دونك لا بيريود هو بي، بمعنى ان لونطري تاع في دو تي كان عندها لا بيريود ديالها شنو كان مثلا تي وبالزوايا كانت عندي فيها 2 بي. دابا هذا لا يو سي دو تي عندها لا بيريود تي اس ولات تي سور 2. علاش؟ بالزوايا ولات بي، لا بيريود ديالها بي. دونك لا بيريود تقسم على زوج. دونك وبيان سور يعني حتى لا فريكونس غادي يولي تضرب في زوج. علاش؟ لان لا فريكونس تاع لا سورتي هو واحد على تي اس، واحد على تي اس هنايا لاحظوا معايا، واحد على تي اس غادي يولي زوج على تي، زوج على تي او تاع لونطري اللي هي دو فوا لا فريكونس دونطري. يعني الا كان عندك اون فريكونس في لونطري 50 هرتز، alors في double alternance monophasé la fréquence de sortie غادي يكون 100 هرتز. دونك هذه غير اونتر بارونتيز نوليو نحسبوا لا فالور موين ديالنا. قلنا لا بيريود هو بي، دونك نانتيغريو الداله ديالنا. دونك واحد على 2 بي الانتيغرال من 0 حتى لفين؟ من 0 حتى ل بي، حيت قلنا لا بيريود هي بي. دونك غادي انتيغري من 0 ل بي، من 0 بي يو سي دو تيتا دي تيتا. شنو غادي تساوي لينا؟ الوغ واحد على بي الانتيغرال من 0 بي. الوغ في هذا المجال الداله يو سي كتساوي في دو تي اللي هي في راسين دو سينوس تيتا دي تيتا. دونك غادي نخرجوا داك لا كونستانت في راسين دو نخرجوها. دونك تولي لنا في راسين دو سور بي اونتر كروشي غادي تكون موان كوس تيتا، حيت لا بريميتيف الداله الاصليه تاع سينوس هي موان كوس. بيان سور غادي نشوفها من 0 لبي. دونك هذا شنو غادي يساوي لينا؟ هذا غادي يديرو ناقص كوس بي ناقص كوس 0 يعني زائد كوس 0. كوس بي
كيساوي ناقص واحد مع هاد الناقص تولي واحد. كوز زيرو كيساوي واحد، دونك هادشي كامل غادي يولي زوج. فوالا دونك هنا لا فالور موين شنو غادي تساوي لينا؟ يو سي تولي 2 فوا في راسين دو 2 sur pi. و بيان سور راه لا فالور موين قلنا لا فالور موين غادي تولي قلنا زوج في ماكس، في ماكس على بي. علاش؟ لان في ماكس هي في راسين دو 2. دونك سوا تخدم بفي ماكس سوا تخدم بلا فالور افيكاس اللي هي في راسين دو 2. دونك فيها دو فوا. في سامبل الترنونس كانت عندي غير في ماكس على بي، كانت في راسين دو 2 سور بي. دونك تقريبا شفنا كاع داكشي اللي كان خاصنا. دونك هادشي كان غير في لو كان تاع لا شارج ريزيستيف. الفيديو الجاي غادي نشوفوا لو كان تاع لا شارج اندكتيف. بالنسبه للريدريسور مونوفازي دوبل الترنونس نقدروا نتحصلوا عليه حتى بواحد المونتاج اخر من غير لو بون دو غريس، اللي نستعملوا فيه غير لي ديود، غير دو ديود، ولكن غادي يكون مع ان ترانسفورماتور اللي عنده بوان ميليو، عنده 3 سورتي، عنده 3 برونش في السكوندير ديالو، كيتسمى ترانسفورماتور ابريز ميديان. دونك نقدروا حتى هو نديروا به لو ريدريسور مونوفازين دوبل الترنونس. دونك نقدروا نشوفوه حتى نديروا في الفيديو الجاي نديروا لو كان تاع لا شارج اندكتيف. ابري نقدروا نشوفوا على شكل اكزرسيس كيفاش كنتحصلوا على نفس هاد لي فورم هادو ديال الدوبل الترنونس في لو كا يعني مع ترانسفورماتور ابريز ميديان اللي كنستعملوا فيه غير دو ديود. دونك فوالا، السلام عليكم ورحمه الله.